النهارده هنتكلم على حيوانات نادر الحصول عليها. ابدا الفيديو تعالى ناخد مع بعض حسنتين. سبحان الله بحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. انا عمرو باسم من قناه على اليوتيوب، دعمني بالاشتراك ودعمني بلايك. انا من الناس اللي بحب الفيلة وكمان بحبهم جدا، لاني بحس ان هم كيوت وعظمه في نفسهم كده. معلومات بسيطه عن الفيل الصغير. الفيل الصغير 99 من الفيلة الصغيرة بيتولدوا في الليل، ويكون وزنهم بيتراوح بين 120 كيلو إلى 130، ولحد أسبوعين بتبقى الرؤية معدومة عند الفيل الصغير، بيعرفهم عن طريق اللمس والصوت. خلف فمكم أكبر عقبة في حياة الفيل الصغير الزلمة بتاعته، دي فعلا عقبة في حياته. بيقدر الفيل الصغير يشرب في اليوم الواحد بس بيتعدى التلات جالونات من الحليب والمية يوميا، وعلى مدار 4 شهور بيقدر ياكل أكل بسيط جدا. خلف فمكم معلومة أنا استغربت منها أوي، الفيل الصغير بيفضل يرضع من أمه مدة تتراوح من بين 9 سنين إلى 10 سنين. أقسم بالله أنا مستغرب، 9 سنين بيفضل يرضع من أمه، طب إزاي؟ مرة أخويا الصغير قال لي عايز أربي دب باندا، فكلته قلم على قفاه عشان يعرف يعني إيه دب باندا. دب الباندا من الحيوانات المهددة بالانقراض، يعني 1% لما تلاقيها، لأن 99 منها بيعيشوا في المحميات الطبيعية اللي البشر خصصوها عشان ما تنقرضش. دب الباندا الصغير بيتولد باللون الوردي، وبيكون وزنه 170 جرام، وبيبقى طوله 20 سنتي تقريبا. الباندا الصغير ما بيقدرش يتحرك إلا بعد 3 شهور فقط، والأم ممكن تفقد ابن في حالة إنها أنجبت توأمين، لأن مبتقدرش ترعاهم كلهم في وقت واحد. الباندا بيعيش 4 مراحل في حياته، أولها حديث الولادة، وبتبقى من 10 شهور إلى 12 شهر، يعني سنة. والمرحلة التانية إحداثية الولادة، من 12 شهر إلى 18 شهر. والمرحلة التالتة مرحلة ما قبل البلوغ، ودي من 18 شهر إلى 4 سنين ونص. لما بيتم 5 سنين بيبقى خلاص كده بلغ، لكن تتخيل ما بينامش ال4 ساعات فقط، وباقي الأيام بقى باقي الساعات بياكل فقط لغير. يا سلام، ده انت عيشتك فل. اخويا خدني في حضنك يا جدع. ايوه، ده الحضن مستني من زمان. يا عم وربنا ده اخوك، ده ابني انا. بص بقى اركب على ده، هو ده اخوك. دب الكولا من الحيوانات الكوميدية والجميلة. انا بكلمك لما يبقى كبير، بالك بقى لما يبقى صغير. يا سلام على الحلويات، يخرب بيت جمال امك. نفسي اربي دب كولا، بس انا متأكد انا وهو هننام في الشارع. دب الكولا من الحيوانات اللي ممكن تربيها، على ما اعتقد 99 من حياة دب الكولا الصغير بيقضيها على ظهر امه، حتى كمان برضه بتشرب بيشرب معاه. لك ان تتخيل ان الدب الكولا ممكن تربيه كحيوان اليف عادي خالص، بس اللي مش عادي ان هو ممكن يتعكر مزاجه ويسبب في الخطر لمالكه. يعني ممكن اللي بربيه يتسبب في خطر، لان ممكن مزاجه يتعكر 360 درجة في خلال لحظة واحدة بس. يعني من الحيوانات الأليفة، بس ما انصحكش تربيها كحيوان أليف. أصعب طفولة، وهي طفولة السلاحف البحرية. بمجرد بس ما تتولد بتواجه صعوبات. أنا اللي أقدر أقوله، لو بس نملاية قابلت بس واحدة فيهم بتعطلها، بتنزل الدنيا وهي بتواجه صعوبات جدا. سلطعون البحر اللي موت في طعمها، وكمان بقى طيور سمكات تانية أخرى. لك أن تتخيل إن في خبراء قالوا ما بين 1000 سلحفاة بحرية بتعيش واحدة فقط. أنا اللي أقدر أقوله ربنا يسعدهم، وكمان بنحمد ربنا إن واحدة بس بتعيش وتوصل لمرحلة البلوغ، لأن بعد الأرقام دي لو كل السلاحف دي بتعيش ما كناش هنلاقي مكان كبشر نعيش جنب السلاحف. خامسا، حيواني كسلان. لك ان تتخيل ان حيواني كسلان هيفك توقعاتك. يعني تخيل لما واحد زي يربي حيوان كسلان، ابانا وهو كسلانين في البيت، يا خرب بيتك. اه يا عظمك يرضى. حيواني كسلان لما بيكبر بيبقى شكله مش حلو، بس دي خلة ربنا محدش يعترض. خلف فمكم حيواني كسلان بعد فقط بس، يعني بعد ما اتولد
بالساعة واحدة، لك أن تتخيل صديقي العزيز بياكل من نفس الأكل اللي بتاكله أمه، يعني ولا رضاعة ولا قرف. يا سبحانك يا رب. حيوان الكسلان 80% من حياته بتبقى فقط بس من الأرض إلى الأشجار. ولكن من المؤسف اللي أنا سمعته إن حيوان الكسلان لو وقع بس من أمه ما بتنزلش أصلا تجيبه، لأن بتكسل تنزل. حيوان الكسلان طول ما هو بيكبر في العمر، طول ما هو بيزيد كسل، بيفضل يعيش في حضن أمه لمدة 6 شهور، بعد كده بيتخلى عنها وبقى بيشوف طريقه ويشوف بنت الحلال اللي هيتجوزها. سادسا الثعالب. الثعالب وهي صغيرة بتبقى شكلها كيوت وجميل قوي، اما بالنسبة لما تتولد لك ان تتخيل صديقي ولا بتسمع ولا بتشوف ولا بتتحرك. الام بتقوم بكل حاجة، واهم حاجة عند الثعالب هي العيلة، لذلك بتلاقيهم مهتمين قوي بالعيلة ومرتبطين مع بعض. في قصة انتشرت على التواصل الاجتماعي، اعتقد معظمكم شفتوها، لما الثعلب اتحشر في الكاوتش العربية وقعد 5 ايام، والام كانت هي اللي بتوكله. في ناس ولاد حلال قدموا لها المساعدة، وفعلا قدروا ان هم يخرجوا راسه وانقذوا حياته من الموت المؤكد. القنفذ. اول مرة اسمع ان القنفذ كحيوان اليف، ولكن فعلا في ناس بتربي القنفذ كحيوان اليف. انا مش عارف من قلة الحيوانات اللي عندنا ولا ايه، بس خلينا متفقين ان ده حيوان اليف. لكن تتخيل ان لازم تربيه وعمره ما يزيدش عن 8 شهور عشان بس تعرف تعوده عليك وشوكه ما يرشقش في ايدك ويعورها. اما بتولد القنفذ اول شهر ما بيشوفش نهائيا، لكن تتخيل ان الام بتقوم في كل حاجه. واحب اطمنك ان القنفذ الصغير وهو صغير الشوك بتاعه ما بيبقاش متين قوي زي ما انت متخيل، يعني ما يعوركش. يعني بعد ده كله كده ممكن تربيه كحيوان اليف ولا لا؟ سابعا الفقمة. معظمنا بنسميها الفقمة، وفي اللي مسميها فيل البحر، اما بالنسبة لنا احنا مسمينها كلب البحر. بالله عليكم بقى الجمال ده كله كلب البحر؟ يانا يا اسامة، كفاية بس العيون. انا لا اقدر اقوله ان النوع الابيض احسن نوع، لان كمان بيعيش في القطب الشمالي، اما بالنسبة للنوع الاسود فهو بيعيش في القطب الجنوبي. في اشخاص بيدربوا الحيوان ده ان هو يقدم عروض في السيرك، لان زي ما بيقولوا انه بيتمتع بذكاء خارق، يعني ما بيحبش يكسل اطلاقا. حتى من كتر ذكائه لما حب يمشي باسرع وقت اختار اسرع حيوان موجود على وجه الارض. يا سوادك يا ارمط. ثامنا النمور. النمور من الحيوانات الكيوت جدا. بيني وبينكم حلم حياتي ان اربي نمر او اسد. في تلك الحالتين لو انا بيت انا هو بره الشارع والله هبقى مبسوط. على الاقل ابقى حتى عندي نمر. وهو صغير بتحس ان هو كده بريء، ويعني ما يدلش ان هو شرس خالص. الاشبال الصغيره بيبقى في واحد فيهم القائد عليهم، وده اللي بقى محبب والمقرب الى قلب الام. وهم صغيرين لون عينيهم بتبقى ازرق، اما لما بيكبر بيبقى لون عينه ذهبي او اصفر فاتح. في تلك الحالتين نفسي عيني تبقى زيه. وخلي في علمكم من الحيوانات اللي ممكن تتربى كحيوانات أليفة وتبقى كيوت جدا. أبقى كداب لو قلت لكم إن كنت أعرف إن فرس النهر بيتربى كحيوان أليف. اللي قدامك ده حيوان فرس النهر بس لسه صغير. الصراحة شكله كيوت جدا، ما يدلش إن هو شرس وبيعوم في خلق الله. الناس اللي قدامك دول بيحتفلوا بمولود جديد لفرس النهر، طبعا خد الشاور الجميل والحياة الجميلة بتاعته. فرس النهر من الحيوانات اللي بتموت في المية. أفراس النهر من الحيوانات الضخمة جدا، يعني متهيألي هي ضخما بعد الفيل. لكن انت تتخيل ان فرس النهر دول عايشين حياة عمرهم أهلهم ما كانوا يعيشوها. يعني اللي مليش دلع ما يدلعش يبقى ما يستاهلش. يا سلام عليك يا فرس النهر. هاتولي فرس نهر اربيه، لا قاتل لا مقتول.